مرحبا بالجميع ورمضان مبارك. ريدمي نوت 10 وريدمي نوت 10 برو هاتفان من نفس العلامة ونفس السلسلة، لكنهما من فئتين سعريتين مختلفتين. ورغم أن المعالجين مختلفين، واحد من فئة سناب دراجون 600 والآخر 700، إلا أن أداءهما في منصات الأداء لم يكن مختلفا لتلك الدرجة. إذا كان يهمك الأمر لمعرفة الفرق بينهما قبل الشراء، وهل يستحق ريدمي نوت 10 برو هذا الفرق في السعر، تابع معي تجربة سرعة الهاتفين. ريدمي نوت 10 فيه معالج سناب دراجون 678 مع 4 جيجا رام في النسخة اللي عندي، بينما يأتي النوت 10 برو بسناب دراجون 732 جي و6 جيجا رام، وكلا الهاتفين يحمل ذاكرة بسرعة UFS 2.2. راح نجرب نشعل الهاتفين ونفتح مجموعة من التطبيقات في نفس الوقت لنراقب سرعة الفتح، ثم أعود للتطبيقات نفسها لأرى من منها تم غلقه. كما سأجرب أيضا تصدير فيديو صغير بدقة 720p. تكلمت كثيرا، سأصمت وأتركك مع الهاتفين ومع الموسيقى.